اهلا وسهلا المتتبعين الاعزاء، رجعنا لكم اليوم ان شاء الله بواحد الفيديو جديد من شاطئ ديال السلا. غادي ندوزو اليوم ان شاء الله واحد النهير مجموعين، غنقربوكم من هذا الشاطئ هذا. هو الشاطئ كيف ما كيعرف الجميع، شاطئ كبير ومعروف زوين بالنقا ديالو، وكذلك كيدير الانشطة يعني الصيف ديالو كيكون مليء بالانشطه. كيف ما غنقربوكم من الصورة في هذا الفيديو، نتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو وتستمتعوا فيه وتكتشفوا بعض الاشياء اللي كانت غايبة عليكم. نخليكم مع الفيديو حتى الاخير، وما تنساوش تدعمونا وتشجعونا، راحنا بامس الحاجة للدعم ديالكم. كنتمنى يا ربي يلقى هذا الفيديو الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعة. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في شاطئ ديال سلا. الشاطئ كيشد مباشرة على الشاطئ ديال الرباط، هذيك هي الودايه اللي لهيه. شي نهار ان شاء الله عاود ندير لكم فيديو في شاطئ ديال الرباط. دابا حنا هنا غادي نعيشوا معنا الاجواء ان شاء الله ديال هاد. مرحبا بالجميع، كما كتشوفوا نقي، مكان ديال القمامة، الرملة نقية، الناس تتلعب كره ناشطة. المهم اجواء صراحة رائعة. خليكم مع الفيديو، نتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو هذا وفرجه ممتعة. ماما لا تتكوني غتعومي، واخا تتكوني غتعومي. يلا حيدي حيدي، انت اصلا برونزيه من قبل. دائما كنجددوا الترحاب بجميع زوار الشاطئ، كنذكركم في برنامج هذا الصيف، برنامج حافل، برنامج متنوع، برنامج مليء بالمفاجآت، سهرات حية أسبوعية، تنشيط يومي بقرية خاصة بألعاب الأطفال، les jeux gonflables، ورشات، مسابقات، رقصات، غناء، موسيقى طيلة اليوم. ودائما كنرحبوا بكم وكنجددوا الترحاب بجميع زوار شاطئ مدينة سلا. دائما مباشرة معكم من إذاعة شاطئ المدينة، كنجددوا الترحاب بجميع الزوار وكنذكروكم في صيف 2024، صيف كله متعة، كله حيوية، وكله نشاط. إذا دائما غنبقاو مع الأجواء الموسيقى إذاعة شاطئ مدينة سلا. ما بقيتيش مريضة؟ لا بلاتي تلعبوا كرة. اشنو كديروا الفركوسات؟ كتمروا الصنادل؟ شوف انا الاولى، هاي ماما في هيا كيبان البرج من هنا، كما كتشوفوا البرج كيبان من هنايا، من البحر ديال سلا كيبان برج محمد السادس. كاين. كاين شوية ديال الصداع، كنعتذروا. كاينه هنا واحد المسابقات ديال الشاطئ كما كتشوفوا. هذا كيف ما قلت لكم ليها راه هو برج ديال محمد السادس، كيبان من هنا من الشاطئ هذا الاتجاه الودايه من الراية من لهي البحر ديال الرباط. هما عاد غادي ينفخوا هاد الالعاب هادو، هما كيقوموا بالنفخ ديالهم. غادي يكون هنايا العاب ان شاء الله. دابا باقي الصباح، يعني بالنسبة اللي بغى يجيب الوليدات ديالو للبحر يعوموا الوليدات، يلعبوا كره، يجيو يشاركوا في هذه المسابقات اللي غادي يكونوا هنايا. كاين ما يتشاف. صراحة انا كيعجبني البحر ديال سلا لا ديال الرباط باتساع كيف ما كتشوفوا، يعني المساحة ديال الرمال كبيره، اللي بغى يلعب كره واللي بغى اي حاجه. ممتعة، أجواء تنشيط والموسيقى والحيوية والنشاط. دائما نقول لكم مرحبا بكم في شاطئ مدينة سلا. دائما كنذكر جميع الزوار والمصطافين، هناك ورشة اللي هي خدامة دابا لصالح الوليدات الصغار اللي بغاو يشاركوا معنا في الرسم والمعامل اليدوية، كذلك ألعاب الأوراق الجافة، الشطرنج، القلقلة، التلوين. البيدي اسخن، يلا اسخن. فين درتو القفه؟ اجي امين. فلوسه فردوس، علاش سمحتي في كلاكيطه ديالك لهيه؟ نسيتيها وانا نبقى تابعاك. مالهم طمروك؟ عاود عاود كنت عاود كنت سيزا. وهاديك صح مالو؟ سير. عرفتي اللي كنا جالسين موصف، ايه عرفتي فين خرجت الموجه؟ كشكوشه. بالنسبة لواحد الملاحظة، بالنسبة للعائلات اللي غيجيو يكونوا بوليداتهم وغيبغيو يديروا كليسه ديالهم بال parasol وداكشي، من الاحسن كنصيحه من الاول ما تقربوش للبحر. حنا عرفتي فين كنا جالسين؟ ليه القدام، شو بقى كل شوية يلاه كنبلاصيو عاود كطلع كيخرج البحر. شو دابا فين كنبعد شو دابا فين وصلنا وغير تابعنا الموجه. من الاحسن من الاول قلتو بعيدين على البحر، راه البحر تيخرج بزاف ديال الفلا، تيخرج بزاف بزاف، باش بلا ما تبقاو كل شوية جلس عاود تحرك رجع اللور تحرك رجع اللور.